السلام عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. نتوما كتشوفوا هاد الفيديو ديالي على حسب لي كومونتير اللي خليتو ليا البارح على داك الفيديو اللي قلت لكم اشنو الحاجه اللي ما فاهميناش في الشيمياء اولا خاصكم. واحد البنت كتبت لي بلي بغات واحد التمرين في التسميه ديال لي موليكول. دونك في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نشوفوا بزاف ديال لي موليكول وغادي نديروا لهم التسميه ديالهم. فيهم دي موليكول اللي ساهلين وفيهم دي موليكول اللي شويه صعاب، ولكن باذن الله كلشي غادي يولي يجيكم سهل. اذا نبداو على بركه الله. اول حاجه غنديروا واحد بيتي رابيل بالنسبه لي فونكسيون برينسيپال اللي كيمكن لينا نلقاوهم في موليكول. باغ اكزومبل اللي كان عندنا موليكول دارة الكربون ديالو ملتصقه لينا هكا دوبليزون او اش كيف ما سبق لينا عرفنا. اذا هذه راها من نشوفها غادي نعرفوها هي الديد. دونك ملي كيكون عندنا الديد فونكسيون برينسيپال اشنو كنكتبوا في السوفيكس؟ كنكتبوا ليه ال. يعني ملي كنديروا التسميه ديال داك الموليكول وكنساليو كنديروا واحد تيغي ال. ندوزو الحاجه الثانيه. الا كان عندنا مثلا الموليكول فيه خاصكم تفرقوا بيناتهم. علاش درت لكم هذا الاكزامبل بالضبط؟ حيت بجوج فيهم دوبليزون وكاين اللي كيختلفوا ليه. الا لاحظتوا هنا عندنا دوبليزون او وعندنا اش، اما هنا كاين عندنا غير دوبليزون او بوحديتها. دونك هذا سيتون. بالنسبه للسيتون سيفيكس ديالو شنو كنكتبوا فيه اون. يعني كنديروا التسميه اون. ناخذ اكزامبل اخر ديال لي فونكسيون. هذا اسيد كربوكسيليك. لاسيد كربوكسيليك السوفيكس ديالو كيكون هو ويك، ولكن في البدايه دابا مثلا هذه التسميه في الاخر ديالها درنا ليها ويك، ولكن في القبل شنو غادي نديرو اسيد. ضروري هذا كتكون فيه في البدايه اسيد وفي الاخر ويك. دونك نبداو دابا. نبداو التمرين ديالنا. هذا هو اول سؤال. الا عطاونا هاد الموليكول هادي وقال لنا غادي نديروا ليها التسميه ديالها. كيف ما كنعرفوا باللي الا بغينا نديروا التسميه ديال شي موليكول كنتبعوا واحد القواعد رئيسيه اللي هما la chaîne principale et la chaîne comportant le maximum de fonctions, les insaturations et la chaîne la plus lente. بالنسبه لهذيك لا شين كربوني برينسيپال اول حاجه اللي هي كنقلبوا عليها ضروري خاصها تكون فيها اكبر عدد ديال لي فونكسيون وديال لي انساتوراسيون ولا ديال لي راديكو ولا ديال لي سبستيتيون او اي كيف ما كتسميوهم نتوما. وعاد خاصها تكون لا شين كربوني لا بلو لون. يعني سو ني با فورسيمون لا شين لا بلو لون، مي خاصها ضروري توفر لي هذوك الشروط الاخرين كاملين. زعما بزاف ديال لي فونكسيون لي انساتوراسيون وعاد تكون هي لا شين لا بلو لون. On choisit la direction de numérotation qui affecte la fonction principale, l'indice le plus bas. قال لك هنا خاص هذيك الفونكسيون برينسيپال ملي كنلقاوها في شي موليكول ضروري باش نديرو التسميه ديالها خاصنا نرقموا دوك لي كربون ديال ديك لاشين كربوني لا برينسيپال ياكو، ولكن باش نديرو ليهم الترقيم ديالهم ضروري خاصنا ديك فونكسيون برينسيپال نعطيوها اصغر رقم. مثلا عندنا هنايا هاد النقطات اللي درت زعما هما الذرات ديال الكربون بدوك الذرات ديال الهيدروجين اللي متلاصقين بهم ياك. باغ اكزومبل هنا عندنا واحد الفونكسيون اللي هي او اش. هاد النقيطات اللي درت هما كربون.
ياك. الا بغينا نديرو هاد لي كربون هادو الترقيم ديالهم منين غنبداو؟ واش من اليمين ولا اليسار اولا من اليسار لليمين؟ مثلا الا بدينا من اليمين 1 2 3 يعني هاد الفونكسيون هادي غتاخد رقم 3، وإلا بدينا من اليسار 1 2 3 4 غادي تاخد رقم 2. دونك غادي نبداو من اليسار باش نعطيوها هي اصغر رقم. هذه هي الشرح ديال on choisit la direction de numérotation qui affecte la fonction principale l'indice le plus bas. هذا هو l'indice le plus bas يعني اصغر رقم. وفاش نبغيو نديرو التسميه ديالنا ضروري غنتبعوا هاد القاعده بريفيكس شنو كيكون فيه راميفيكاسيون بلس فونكسيون سكوندير عدا لا شين برينسيپال لانساسيوراسيون اي سوفيكس. هاد لا شين برينسيپال زعما هذيك شحال فيها واش بنت بوت بحال هكا. لي زانساتوراسيون واش ان يعني واش فيها غير لي سامبل ليزون او لا غير لي دوبل ليزون او لا تريبل ليزون. وفي الاخر كنديرو فونكسيون برينسيپال، وفي الاول كنديرو لي راميفيكاسيون باغ اكزومبل فحال الميتيل او لا فونكسيون سكوندير. حيت مثلا الا كانوا عندنا دو فونكسيون في لا ميم موليكول راه وحده فيهم غتكون فونكسيون برينسيپال وحده غتكون فونكسيون سكوندير. كنعرفوهم من خلال داك الجدول، كنشوفوا شكون اللي قبل من الاخرى باش نعرفوا شكون لي فونكسيون سكوندير وشكون لي فونكسيون برينسيپال. انا راجعت معكم كلشي باش ماشي تحتاجوا ترجعوا الفيديو الاخر عاد. المهم دابا درنا مراجعه بسيطه. اذا دابا ملي غادي ندير لكم التمرين بحال هكا حبسوا الفيديو وخرجوها، خرجوا ديروا التسميه ديالكم بوحدكم عاد بديوه عاوتاني وكملوا شوفوا واش نفس الحاجه اللي كتبت انا هي نفس الحاجه اللي خرجت لكم. هكا غادي تعودوا راسكم على هادشي ويولي يجيكم ساهل. اذا نبداو. عندنا هاد الموليكول هذا شنو اول حاجه؟ اذا نبداو على بركه الله. هذا اول موليكول عندنا غادي نقوموا بالتسميه ديالو كيف ما شرحت لكم دابا شويه. فكرتكم بلي فونكسيون ولقينا هنا بنادي نفس الفونكسيون. دونك هذه شنو فونكسيون؟ قلنا هذه هي الفونكسيون ديال الديهيد. دونك ملي عندنا هاد الفونكسيون ديال الديهيد خاصنا نقلبوا على لاشين كربوني لا بلي لون اللي كتضم لينا هاد الفونكسيون هذه. دونك هي هذه ديريكتومون يعني هاد الكربون مع هاد الكربون هذا 1 2 3 4 اولا 1 2 3 4 نفس الحاجه، ولكن ما يمكنش نديرو هنا 1 2 3 لا. دونك يعني 1 2 3 4 سواء نديرو هادي سواء نديرو هادي اللي بغيتو حتى غادي تعطينا نفس الحاجه. دونك هذا هو الكربون رقم 1 وهذا رقم 2 هذا رقم 3 وهذا رقم 4. قلنا هاد الفونكسيون هادي كنسميوها الديهيد. وهنا الفوق عندنا شنو كنقولوا لهم لي سبستيسيون ولا لي راديكو. عندنا ميثيل، هذا ميثيل وهذا ميثيل يعني دو ميثيل او كيفاش غنكتبوهم في التسميه غنكتبوا لهم دي ميثيل حيت ضروري خاصنا نستعملوا دي تري اكسيتيرا. هذا ميثيل وهذا ميثيل. فوالا لاشين كربوني لا بلي لون اللي هي لاشين برينسيپال اللي غادي نخدموا عليها، وهذه هي الفونكسيون برينسيپال. فاش غادي نبغيو نديرو التسميه فين هو هذا؟ فاش غادي نبغيو نديرو ليها التسميه ديالها قلنا شنو كيكون في البدايه؟ كيكون لي سبستيتيو. دونك فين جاو عندنا في البوزيسيون 2 و 3 كربون رقم 2 والكربون رقم 3. كيفاش غادي نديرو ليها؟ غادي نديرو 2.3 وغادي نكتبو دي ميثيل تريدينيون دي ميثيل. وشحال عندنا هنا من كربون 4. دونك بيوتان. علاش غنديرو بيوتان؟ حيت عندنا غير لي سامبل ليزون وعندنا واحد الفونكسيون ديال الالديد. الفونكسيون ديال الالديد اللي غادي نكتبوها السيفيكس ديالها كيفاش كيكون ال يعني غادي تعطينا 2.3 تريدينيون دي ميثيل بيوتانال.
ندوزو ليكزامبل التالي. بالنسبه ليكزامبل رقم 2 هذا كيبان سهل على الاخر اللي قبل. علاش؟ حيت حاطينها لكم مقاده. دونك كيف ما كنلاحظوا عندنا واحد الفونكسيون برينسيبال اللي هي هذه. قلنا هاد الفونكسيون هذه كنسميوها سيتون. دونك عندنا فونكسيون سيتون غادي نشوفوا لاشين كربوني لابليلون. فوالا هي هذه 1 2 3 4 5. ولكن مش غنبداو من اليمين ولا اليسار. الا بدينا من اليسار 1 2 3 غياخد هاد الفونكسيون رقم 3. والا بدينا من اليمين 1 2 3 غياخد 3. يعني نفس الحاجه. يعني سواء بدينا من اليمين سواء بدينا من اليسار فحال فحال. دونك نبداو حنايا من اليسار. 1 2 3 4 5. وعندنا هنايا واحد لي سبستيسيون اللي هما ميتيل عاوتاني. دونك هادو عندنا دو ميتيل وعندنا فونكسيون سيتون وعندنا لاشين كربوني برينسيبال كتكون لينا من 5 ديال لي كربون. كيف ما كنعرفوا 5 ديال لي كربون يعني بنت. وغادي نقولوا لها بنتان حيت فيها غير لي سامبل ليزون ما فيهاش دوبل ليزون. هاد دوبل ليزون هادي راه ديال الفونكسيون. دونك فيها غير لي سامبل ليزون. فاش غادي نبغيو نديرو التسميه كيف العاده غادي نبداو بهادوك الميتيل غادي نعطيوهم بعدا همايا الارقام اللي فين يجيو. في دوك اين كربون جا في الكربون رقم 2 هنا غادي نديرو 2.4 تري دينيون. غنكتبو نفس الحاجه عاوتاني دي ميتيل. دي ميتيل. وشنو غادي نشوفو دابا؟ غادي نشوفو هذاك قلنا فيها 5. دونك بنتان. اما بالنسبه للفونكسيون ديال السيتون هنايا حيت ما جاتش في البديه ضروري غنكتبوا ليها البوزيسيون ديال الكربون اللي جات فيه. جات في الكربون رقم 3. دونك غادي نكتبوا 3 اون. 3 اون. هذيك اون هي السوفيكس ديال السيتون ملي كيكون عندنا فونكسيون برينسيبال. ندوزو دابا ليكزامبل اللي من بعده. بالنسبه لهذا ليكزامبل هذا كنشوفوا الموليكول مناش كيتكون. عندنا واحد او اش فونكسيون. دونك غادي ننزلو هذيك الفونكسيون بوحديتها وغادي نقلبوا على لاشين كربوني لابليلون. لاشين كربوني لابليلون بين عندنا 1 2 3 4. دونك هي هذه. غادي نبداو الترقيم من اليسار لليمين. علاش؟ حيت عندنا الفونكسيون هنا خاصها تكون هي الرقم القريب يكون ليها. وعندنا عاوتاني واحد الغاديكو او لا سبستيتيون او لا انساتوراسيون اللي هو هنا CH3. CH3 يعني ميتيل. دونك بينا غادي نبداو الارقام من اليسار لليمين. 1 2 3 4. دونك باش غنبغيو نديرو التسميه ديالهم اول حاجه غادي نبداو بها هي البوزيسيون ديال الميتيل. فين جا عندنا في الكربون رقم 2. دونك 2 تريدينيون ميتيل. عندنا 4 ديال الذرات ديال الكربون يعني بوت. وعندنا غير لي سامبل ليزون يعني ان يعني ميتيل بوتان. اما بالنسبه للالكول ملي كيكون عندنا فونكسيون برينسيبال السوفيكس ديالو كنكتبوا ليه اول. وغادي نديرو البوزيسيون ديال اش من كربون جا فيه داك الاو اش. دونك غادي نديرو جا في الكربون رقم 2 غادي نديرو لينيون 2 لينيون اول. ندوزو ليكزامبل رقم 4. في هاد ليكزامبل رقم 4 كيف ما كتشوفوا عندنا اسيد كربوكسيليك اللي هو الكربون ديالو كينتمي لينا الكربون ديال لاشين كربوني برينسيبال. دونك عندنا هنايا واحد فونكسيون برينسيبال اللي سميتها اسيد كربوكسيليك.
لا شين كربوني برينسيبال لا بلي لون هي هذه باينه. دونك غادي نبداو الارقام ديالها، ضروري غنرقموها من هذا باش ياخذوا هما اصغر رقم. وهذا جوج. هنايا شنو عندنا واحد الميتيل، واحد اخر، 3، 4. دونك فاش غادي نبغيو نديرو اسم، غادي نديرو جوج ميتيل بوزيسيون ديال داك الميتيل فين جا ضروري. وشنو عندنا قلنا 1 2 3 4 4 ديال لي كربون يعني بوتان. لاسيد كربوكسيلي كيف ما قلت لكم قبيله كيكون سوفيكس ديالو هو ويك، ولكن في البدايه ضروري غادي نديرو اسيد، يعني غادي نديرو هنايا اسيد وهنا غادي نديرو ويك. وفي البدايه غادي نكتبو اسيد، وكتولي التسميه ديالو هي اسيد جوج تريدينيوم ميتيل بوتانويك. ندوزو ليكزامبل رقم 5. بالنسبه لليكزامبل رقم 5 كيف ما كتشوفوا هنايا عندنا واحد الفونكسيون اللي هي الالديد. فوالا هي. دونك هاد الالديد هذا لاشين كربوني برينسيبال هي هذه باينه. فهاد لاشين كربوني عندنا 3 ديال لي كربون. دونك بروبان. بالنسبه للبروبان حيت عندنا غير لي سامبل ليزون، وعندنا الفونكسيون ديال الالديد اللي هي سوفيكس. شنو غنكتبوها الا كانت سوفيكس؟ غنكتبوا ليها ال. دونك غادي تعطينا بروبانال. بروبانال شروكه. ليكزامبل السادس عندنا واحد فونكسيون اللي هي سيتون. دونك عندنا هنايا سيتون. الا بدينا من اليمين 1 2 3، ولا بدينا من اليسار 1 2 3، يعني فحال فحال. دونك نبداو مما بغينا 1 2 3. هنا حيت السيتون جا عندنا الوسط، يعني في الكربون رقم 2، ضروري خاصنا نديرو اش من كربون جا فيه، وبالتالي غادي تولي التسميه ديال هاد عندنا 3 بعدا 3 يعني بروبان. غنكتبو بروبان 2 اون. سيتون اللي هو سوفيكس ديالو كيتكتب لينا اون. دونك غادي نكتبو بروبان حيت عندنا 3 ديال لي كربون، غنديرو تريدينيون 2 تريدينيون اون. اون اللي هي سوفيكس ديال سيتون. بالنسبه ليكزامبل السابع لاشين كربوني لا بلي لون باينه ها هي، وعندنا واحد الفونكسيون ديال الالكول. دونك عندنا هنايا الكول وعندنا هنايا ميثيل. باش نديرو الارقام ضروري خاصنا هاد الفونكسيون برينسيبال مثلا هي اللي تاخد الرقم الصغير. ملي كتلاقى الفونكسيون برينسيبال مع داك الغاديكو واحد اخر ضروري خاصها هي اللي تاخد الرقم الصغير. دونك غادي نبداو الترقيم من اليمين لليسار باش تاخد هي رقم 1 1 2 3 4 حيت كاينه في الكربون رقم 1. اما بالنسبه للميثيل فجا عندنا في الكربون رقم 3. في التسميه اول حاجه باش غادي نبداو بالبوزيسيون ديال داك الميثيل فين جا عندنا في الكربون رقم 3 يعني 3 تريدينيون ميثيل. عندنا 4 ديال لي كربون في لاشين كربوني يعني بوتان. وعندنا الفونكسيون ديال الالكول اللي هي سوفيكس ديالها اول فين جا عندنا في الكربون رقم 1. دونك غادي نديرو تريدينيون 1 تريدينيون اول. دوزو ليكزامبل اللي من بعد. في ليكزامبل اللي من بعد عندنا واحد الفونكسيون اللي هي هذه فونكسيون كيف ما كنعرفوا باللي هي الالديد. هاد لي فونكسيون ضروري خاصكم تكونوا حافظينهم باش كيف تشوفوهم تعرفوا هادي علاش.
اذا فوالا هذه هي لاشين كربوني برينسيبال. هنايا ميتيل ملي غنديرو التشرقيم ديالها 1 2 3. دونك غادي نبداو بطبيعه الحال بلي غاديكو فين جا عندنا في الرقم 2، يعني غادي نديرو 2 تري دينيون ميتيل. عندنا 3 ديال لي كربون يعني بروبان، وعندنا فونكسيون ديال الديد يعني غادي نزيدو سوفيكس ال، غادي تولي 2 تري دينيون ميتيل بروبانال. السؤال اللي من بعد عندنا هاد الموليكول هادي باينه عندنا هنايا واحد الفونكسيون اللي هي سيتون، وعندنا هنايا عاوتاني ميتيل. دونك غادي نديرو الترقيم باش نعطيو لهاد السيتون هذا اصغر رقم، وكذلك حتى السبستيتيون الاخر. دونك غادي نبداو من اليمين لليسار، حيت الا بدينا من اليسار غادي نعطيوه رقم 3، والا بدينا من اليمين غنعطيوه رقم 2. دونك غادي نبداو من اليمين باش نعطيوه رقم 2 وياخذ اصغر رقم. 1 2 3 4. كيف ما كنشوفوا هنا عندنا الميتيل جا في البوزيسيون ديال الكربون رقم 3. دونك 3 تريدينيون ميتيل بوتان. بوتان حيتاش عندنا 4 ديال لي كربون، وهذاك السيتون كنكتبوا ليه في السيفكس ديالو اون، وفين جا عندنا في الكربون رقم 2. دونك غادي نديرو 2 اون 2 اون. غادي تولي التسميه ديالو هي 3 تريدينيون ميتيل بوتان تريدينيون 2 تريدينيون اون. بالنسبه لهذا الموليكول هذا عندنا عاوتاني واحد الجروب كاربوكسيل اللي هو هذا، كنقولوا ليه اسيد كاربوكسيليك. وعندنا هنايا واحد الميتيل. دونك لاشين كربوني برينسيبال عندنا فيها 4 ديال لي كربون يعني بوتان 1 2 3. اذا عندنا الميتيل كاين في الكربون رقم 3، والكربون رقم 1 هو اللي فيه فونكسيون ديال جروب كاربوكسيل. المهم فاش غادي نبغيو دابا نديرو التسميه ديالهم كيف العاده غادي نبداو بالبوزيسيون ديال هذا الميتيل هذا فين جا في الكربون رقم 3. دونك غنكتب 3 ميتيل. شحال عندنا من كربون؟ عندنا 4. دونك بوتان. وقلنا ملي كيكون عندنا اسيد كاربوكسيليك اولا جروب كاربوكسيل شنو كنديرو في البدايه اسيد وفي الاخر كنكتبو ويك. دونك غادي نكتبو هنايا اسيد وبالتالي غتولي التسميه ديال هذا الموليكول هذا اسيد 3 ميثيل بوتانويك. هذه هي اخر موليكول غادي نشوفو. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله اللي غادي يكون حتى هو الاجوبه على شي كومونتير ديالكم اللي كتخليو. خليت لكم الراحه وكنتمنى يكون هادشي واضح، ولا كانت شي حاجه ما واضحاش نتمنى تخليوها ليا كومونتير.